السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في قناة كيوب تعليم تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. اذا اليوم غادي نشوفوا الدرس اللي عندكم في لاباج 9 لاباج 9 من لو ليفر ميز ابرونتيساج. الوغ هذا الدرس الاول ديال ليكسيك اللي عندكم في لونيتي 1 لو موند ديال ليكول. فوالا كيف ما العاده غادي نبداو، غادي نقراو النص، غادي نشرحوه باللغه العربيه، باغ لا سويت غادي ندوزو نجاوبوا على الاسئله. الوغ النص عندنا فيه العنوان الاول لا رونتري سكولير. La rentrée scolaire. Le jour de la rentrée scolaire est un jour de fête pour les élèves. Alors, شنو كتعني هاد الجملة هادي؟ قال لكم que le jour ديال la rentrée scolaire هو الدخول المدرسي. est un jour de fête, c'est-à-dire نهار ديال دخلة المدرسة، هو واحد النهار ديال الحفلة ولا ديال الفرحة بالنسبة للتلاميذ. Ils ont hâte de rencontrer leurs camarades, de jouer dans la cour, de découvrir leur nouvelle salle de classe et de faire la connaissance de leur nouveau ou bien nouvel professeur et de leur directeur ou bien directrice. شنو المعنى ديال هادي؟ Ils ont hâte de rencontrer leurs camarades. Alors هاد كنقولوا ils ont hâte هي واحد l'expression اللي كتعني لينا que بغينا نديرو شي حاجه، c'est-à-dire faire quelque chose à la hâte. شنو هي faire quelque chose à la hâte؟ c'est-à-dire كنبغيو نديروها d'une manière rapide، بالدارجه. كنقولوا كنتسناو شي نهار ولا كنتسناو شي حاجه بفارغ الصبر. سي بون، يعني هنا قالوا لكم ils ont hâte de rencontrer leurs camarades، يعني نتوما في دخلة المدرسه كتسناو هذاك النهار بفارغ الصبر باش تلاقاو مع لي كاماراد ديالكم. كاماراد هما الاصدقاء. de jouer dans la cour، jouer dans la cour تلعبوا في الساحه ديال المدرسه. de découvrir leur nouvelle salle de classe، وباش تعرفوا اش من صالة عندكم، يعني فين غادي تقراو. et de faire la connaissance de leur nouveau ou bien nouvel professeur، وباش تعرفوا على الاساتذه ديالكم الجداد. الوغ عندكم هنا بروفيسور وداير لكم واحد او entre parenthèses. الا كان استاذي تيقريك كنكتبوها بروفيسور، وإلا كانت استاذه كنكتبوها بروفيسور avec eux. et de leur directeur ou directrice. Alors un directeur هو المدير و directrice هي المديرة. D'accord. Une fois en classe، يعني une fois كتدخلوا la classe، il lève la main pour écrire la date sur le tableau noir. Alors une fois التلاميذ كيدخلوا la classe، il lève la main. كنقولوا je lève la main هي كنهز يدي pour écrire la date باش كتكتبوا la date. la date هو العنوان. sur le tableau noir، le tableau هو السبورة علاش كتكتبوا. ils sont joyeux. alors هنا كنهضروا toujours على التلاميذ، هاد il كترجع ليا للتلاميذ. ils sont joyeux de retrouver cette craie blanche qui glisse sous leurs petits doigts. alors ils sont joyeux c'est-à-dire quelqu'un qui est joyeux، شي واحد اللي فرحان. de retrouver هاد la craie هو الطباشير qui glisse sous leurs petits doigts. voilà اللي كتكتبوا به بصبعكم. chacun choisit sa place sur un pupitre et recopie l'emploi du temps des matières à étudier sur son cahier de texte. alors chacun choisit sa place، كل واحد فيكم كيختار البلاصه ديالو. راه هنا سوا كتختاروا سوا لا ميتريس ديالكم هي اللي كتجلسكم في البلايص sur un pupitre. alors pupitre هو الطبله اللي كيكون لاصق فيها الكرسي ديالها. et recopie l'emploi du temps، التلاميذ كينقلوا استعمال الزمن des matières ديال المواد à étudier sur son cahier de texte. voilà. اذا هكا غادي نكونوا شرحنا النص اللي عندكم. دابا غادي ندوزو للسؤال الاول اللي عندكم في جو مانيبول et je réfléchis. alors السؤال الاول سولكم quel est le titre de ce texte، شنو هو العنوان ديال هذا النص. بيان سور كتعرفوا بلي العنوان كيكون الفوق. alors العنوان ديال هذا النص qu'est-ce qu'on va écrire؟ le titre de ce texte est la rentrée scolaire. السؤال الثاني عطاوكم souligne les personnes que tu rencontres à l'école. شنو هي souligne؟ souligne هي سطر، غادي تسطر على الاشخاص اللي كتلاقى معاهم في المدرسه. alors هنا غادي نرجعوا للنص ونشوفوا فين هما الناس اللي كتلاقى معاهم في المدرسه. عندنا لي زيليف هما تلاميذ، لي كاماراد صحابكم، عندكم بروفيسور، ديريكتور ولا ديريكتريس، يعني هادو هما الناس ولا هادو هما الاشخاص اللي ممكن تلاقى معاهم في ليكول. سي بون، هادو اللي مسطرين عليهم في النص. لي زيليف،
camarades, directeur ou la directrice et professeur. نشوفوا السؤال الثالث. Qu'est-ce que les élèves recopient sur leur cahier de texte? Qu'est-ce que les élèves شنو التلاميذ كينقلوا في كاي تكست ديالهم؟ الوغ هنا غادي ترجعوا للنص وغادي تلقاو que les élèves كينقلوا استعمال الزمن. Ils recopient l'emploi du temps des matières sur leur cahier de texte. السؤال الرابع عندكم cite 3 matières de ton emploi du temps. يعني نتا ولا نتي غادي تكتبوا لي واحد ثلاثة ديال المواد اللي عندكم في استعمال الزمن ديالكم. كتقراو العربيه، الاجتماعيه، التربيه الاسلاميه، لا ديكتي، الاورثوغراف، لا غرامير. الوغ هنا تقدروا ديروهم من راسكم. كتبت لكم ليكتور، غرامير، كونجوغيزون، ديكتي، اورثوغراف. كتقراو تاريخ وجغرافيا، هيستوار، جيو. كتقراو ليدوكاسيون اسلاميك. الوغ كل واحد فيكم يختار واحد 3 وينقلهم. السؤال الخامس. entoure le nom de 2 éléments que l'on ne trouve que dans les salles de classe. شنو هي entour هي دور. غادي تدور على شنو لو نون. غادي ندور على الاسماء ديال 2 ديال الحوايج اللي كنلقاوهم غير في الاقسام، يعني في النص. غادي نرجعوا وغادي نشوفوا شنو في الاقسام، شنو اللي ممكن نلقاو غير في الاقسام. الوغ هنا دورنا على ان طابلو. لو طابلو ستادير السبوره كنقدروا نلقاوها غير في القسم. لا كري طباشير بيان سور. اي ان بوبيتر ستادير هي الطاوله والكرسي اللي تيكون لاصق فيها. هاد انا هنا دورت لكم على 3، مي نتوما مطلوب منكم غير 2. داكوغ، دوروا على 2 من هادو اللي هما تلقاوهم غير في لا سال، في لا كلاس باردون. دابا on va passer je m'entraîne. Alors je m'entraîne عطاوكم فيها complète les phrases avec le mot qui convient. complète شنو هي complète؟ اتميم. غادي تكملوا الجمل، غادي نكملوا هاد 3 ديال الجمل اللي عطاوكم بلو مو كي كونفيان. وعطاوكم هاد لي مو، عطاوكم افير سكولير، كلاس، اكريتور. عطاونا 3 افير سكولير، كلاس، اكريتور. الوغ هنا الطريقه الاولى باش انني كتمكنني باش نعمر هاد 3 ديال الجمل سي كو كنشوف اول حاجه تنشوف فينا هما لي مو اللي في البلوريال، كنشوف فينا هما الكلمات اللي في الجمع. الكلمه ديال الجمع اللي فيها بزاف هي اللي كتكون فيها اس في الاخر. باغ اكزومبل هنا عندي افير سكولير، عندي افير فيها اس وسكولير فيها اس، وعندي كلاس ما فيهاش اس، وعندي اكريتور ما فيهاش اس. يعني اوتوماتيكمون هاد افير سكولير فين غنديرها في بي باسكو قبل منها كاين اس. وكنتو ديجا قريتو باللي مثلا عندكم لي زونفون لي كتكون فيها اس، انفون كتكون فيها اس. يعني هنا بلا ما فهمت المعنى ديال الجمله كنقدر نجاوب. نبداو بالجمله الاولى. quand je recopie un texte je soigne mon. يعني ما نقدرش ندير جو سواني مون افير سكولير باسكو ديجا مون هادي راه سينغولير مفرد، و افير سكولير راها في الجمع. يعني ملي كنقل ان تكست جو سواني كنقاد الكتابه ديالي. افير سكولير هما الادوات المدرسيه ديالكم، لا كلاس القسم، والإكريتور هي الكتابه. alors je soigne mon écriture. B je prends soin de mes affaires scolaires. voilà عندي mes affaires مي فيها اس اوتوماتيكمون الكلمه اللي وراها خص تكون فيها اس. mes affaires scolaires. C je garde ma classe propre comme je l'ai trouvée. je garde quoi؟ عندكم هنا ديجا كنقولوا une classe je garde شي حاجه propre comme je l'ai trouvée. ما يمكنش ليا نقول je garde mes affaires scolaires باردون، ما يمكنش ليا نقول je garde ma affaire scolaire alors خطا. ما يمكنش ليا نقول je garde ma écriture باسكو عندكم هنا فويل مع فويل، ما يمكنش ليا نقول ما écriture ما كتقالش. alors je garde ma classe propre. je m'évalue. عطاوكم écrit des phrases avec les mots suivants. voilà écrit des phrases avec les mots suivants. عطاوكم 2 ديال لي فراز باردون، عطاوكم 2 ديال الكلمات. عطاوكم كلاس وعطاوكم لوسون وقال لكم كونوا جمله انطلاقا من كلاس وانطلاقا من لوسون. من الاحسن ان الكلمات ان الجمل باردون ديروهم من ريوسكم. في حالة ما اذا ما قدرتوش يمكن لكم تستعنوا بالجمل اللي كتبت لكم. alors لا كلاس عطيتكم ان اكزامبل ديال ما كلاس دو فرونسي اي او 3 ايطاج، ستادير القسم اللي كتقرا فيه اللغه الفرنسيه كاين في 3 ايطاج. وعندكم لوسون جي ابري توت مي لوسون، حفظت كاع الدروس ديالي. سينون جي ريكوبيي توت مي لوسون ولا شي حاجه بحال هكا. ما كلاس دو فرونسي، لا كلاس. فوالا تقدروا تختاروا جمله من عندكم، ومن الاحسن ان هاد الجمل ديروهم من ريوسكم. داكوغ فوالا هكذا غادي نكونوا جاوبنا على
غادي نكونوا جاوبنا على الاسئله اللي عندكم في لاباج 9. وباش نعرفوا كو هاد الدرس هذا كيهضر لكم على ليكسيك تيماتيك ديال ليكول. الوغ ملي كنهضر على ليكسيك تيماتيك هما جميع ليكسيك تيماتيك ديال ليكول، يعني جميع الكلمات اللي عندهم علاقه بليكول، جميع الكلمات اللي عندهم علاقه بالمدرسه. غتلاحظوا باللي قلنا اليف، قلنا كاماراد، طابلو، بروفيسور، ديريكتريس، يعني هنا استعملتوا الكلمات اللي عندهم علاقه بهذا. الوغ غنقرا معكم je retiens alors les mots utilisés pour parler d'un thème constitue un lexique thématique. يعني الكلمات اللي كيتستعملوا باش نهضروا في ان thème، باش نهضروا في واحد الموضوع، constitue par exemple un lexique thématique. هنا lexique thématique مثلا ديال la rentrée scolaire، ديال الدخول المدرسي. شنو جبدنا فيه؟ le personnel de l'école، يعني الناس اللي خدامين في المدرسه. جبدنا المدير، جبدنا الاساتذه، alors le directeur، les enseignants، les professeurs، les élèves. d'accord، يعني الناس اللي تيكونوا في ليكول. par contre جبدنا عاوتاني لي فورنيتور سكولير، الادوات المدرسيه. عندكم الدفاتر، عندكم غنقراو شنو عطاوكم هنا. vous avez les cahiers هما الدفاتر، les cartables، الشكاره، لي ليفغ، لي تروس، لي كريون، لي ستيلو. فوالا اي حاجه عندها علاقه بفورنيتور سكولير، بالادوات المدرسيه. عندي لي ليو، يعني الاماكن، ليكول، لا كور، لا كلاس، لي بيرو، لي تواليت، لا كانتين، اكسيتيرا. يعني الاماكن اللي تيكونوا في ليكول. ليكول شنو كتلقاو فيها؟ كتلقاو فيها قسم، كتلقاو فيها مكتبه، كتلقاو فيها اداره، كتلقاو فيها دي بيرو، كتلقاو فيها لا كور، اكسيتيرا. لي ماتيير ا ليتود، يعني شنو كتقراو؟ بحال دابا نتوما كتقراو لا ليكتور، لا برودكسيون د ليكري، لي ماتيماتيك، الرياضيات، لي سيانس، لا غرامير، اكسيتيرا. فوالا بوغ ريكابيتولي، باش غادي نلخصوا هاد الدرس هذا تيهضر لكم على ليكسيك تيماتيك ديال ليكول، يعني الكلمات اللي عندهم علاقه بليكول. وشنو شفنا لي زيليف، شفنا لي بروفيسور، لو ديريكتور، لي تابلو اي انسي دو سويت. وهكذا غادي نكون وصلنا لا فان ديال لا فيديو ديالنا. جيسبر بيان انكم تكونوا استفدتوا. الا كان عندكم شي ملاحظه ولا الا كانت عندكم شي سؤال ولا تساؤل تقدروا تخليوه لنا في لي كومونتير.